ما دام أجلك مكتوب ورزقك مكتوب وكل شيء يحدث بعلم الله، لماذا الهم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. في ناس برا عم يشتغلوا، انا بالطابق العلوي، فتفاجأت انه على شباك هن. فقال لي اذا ممكن تسكر الشباك، قلنا له okay الله يعطيك العافيه. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقط المطر، نجيء وفي راحتينا ضياء، نقاء وحبا لكل البشر، نسابق وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور. وهلا لازم افطر شوي عشان جسمي هيك ياخذ شوية طاقة، و let's go عشان ارجيكم شو بفطر. مربى فريز، فول سوداني، حليب. قبل الفطور انا ما باكل خبز، بس في هي الكيكة سمرة باكلها مع جبنة الكيري. سلام، اضرب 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 اضرب. إيه بسم الله ما شاء الله، شوف ما شاء الله. معيش وقت، لازم اخلص دغري. هلا العادة اقسمها بالسكين، بس اليوم ما معيش وقت، سامحوني. لكم شفتوا قسمتها 4 قطع، على كل قطعة حبة جبنة. أنا باكل المكونات الغذائية، يعني مثلا الجبنة باكلها ما بحط مثلا حبة، بحط حبتين عادي، خذ المكونات الغذائية تبعها. wow، شوفوا لي على هالحبة. وحبا. بسم الله. جاهزين؟ ونرسم للكون فأنا تطيب. فول سوداني مع مربى الفريز عشان تعطيها حلاوة شوي. الحمد لله، الحمد لله لك يا ربي. وهلا على المدرسة، لما بروح على المدرسة لازم بخ شوية عطر، بخ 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 بخ. السيكل اللي معي بتسوق 50 كيلومتر بالساعة. كل الأشجار، الأوراق المتساقطة، الأوراق المتساقطة والجو حزين. وصلنا على المدرسة. لازم كل ما تروح مشوار هون لازم شو تقفل ال bicycle، شنو إذا ما قفلت ال bicycle لا تنسرق. يعطيك العافية يعني. دخلت المدرسة، لازم أشوف حالي أنا حلو ولا ما حلو. أجي أخذت تعويض 10000 يورو. Hi, this my friend from Eritrea. Eritrea. Ja, hoe gaat het? Goed? Heel goed, heel ja. goed. Jou? Ja, gaat goed. Fijn, fijn. Ja, thank you. Ik ga recht. Ik ga left. Left. Ah. Links. Door. Snap je? Ja, straight. Ah. Ik ga door de deur. Ja. Straight. لازم نشيك كمان هون. لازم اركض لحق الباص. يا بلحق يا لا. أوه. رح نروح حلقتها على روتردام، روتردام بهولندا. Yes، لازم نطلع البطاقة، البطاقة الصفراء، هاي البطاقة الذهبية اللي حلم كل واحد يكون معه. هيك let's go. فتح لي الباب مثل المعلم. يو لك مزين البناء كله بأضوية. تروح على station مكتوب 38، شايفين؟ هاي الباص. Bye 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 باص، bye bye. أكبر مستورد بضاعة بأوروبا. أوه ما شاء الله. يلي هلا بيعمل اشتراك بالقناة راح اجيب له أحسن شيبس واصل لبيته. صدق صدق، هذا شيبس بالجبنة. في عندي نكهات كلها، شو بدك؟ شوف، عندي الحار، عندي الباربيكيو، عندي الجبن، عندي الكاتشب، ايش بدك موجود. بس اعمل اشتراك هلا، اعمل اشتراك، اعمل اشتراك. وبعد ركض 15 دقيقة وصلنا على المكان، وهلا عم نقوم بأعمال خطيرة جدا. خلصنا من هذا الاجتماع، وهلا خلينا نعرف شو رح نعمل كمان بيومنا. Let's go. وانا هيك تقريبا شبه يومي بيكون زي كده، بس احيانا بروح على الجيم تقريبا 4 ايام بالاسبوع، احيانا بركض يعني cardio يومين 3 بالاسبوع. وهلا خلونا نعمل اشي نغير الجو تبعنا، يعني نعمل reaction على مقطع كتير حلو لسه ما شفته، بس شفت الصورة تبعه فكتير عجبني، فانا دفعت فلوس عشان اجيبه عشان ابسطكم يعني. يلا خلونا نشوف المقطع، let's go. هذا الشيبس، اوه شيبس الطفولة. والله قد ما باكل منه ما بشبع. عندنا بنت وأب. Oh my God. شو بهن هدول حتى صار عندهم stress؟ اوه كلب قطيع من البقر خوفهم، حتى الفيل الفار الصغير بتخوفه، فحتى نحن البشر بنخاف من الصرصور الصغير عشان بخوفنا. مين بيخاف من الصراصير؟ هلا انا بخاف من الصراصير، يعني بخاف من الصراصير يحط like واشتراك ويكتب بالتعليق انه انا بخاف من الصراصير. راكون معه خبزة. Oh my God، كلب. عندنا الروليلا. لا تشوفوا شيء، لا تشوفوا شيء، غمضوا عيونكم، لا تشوفوا شيء. ايش مكتوب هون؟ مكتوب هون انه تم الغاء عرض ازياء الاطفال قبل راس السنة يمكن او عيد ميلاد زي كده، بس ايه تعال نشوف. اوه لا تزعل لا تزعل. اشتركوا بالقناة. ليش أنا القط ما بقدر كمل فيلم الرعب؟ لأنه كل ما شفت الفار بركض ورا منه، وعشان هيك ما كمل فيلم الرعب. أنتوا بتكملوا فيلم الرعب؟ دودة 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 دودة. What is that? يلا هي بلا سيارة، واخذ مخالفة لانه سارق كمان. سلطعان. Llama face? اوه ايش بك؟ غوريلا. ما انسى صاحبك اللي بيحب الصور كثير، اي واحد بيحب الصور ابعث له هلا هذا المقطع. Zebra! اليوم مقطع عفوي، اذا بتحبوا اعمل لكم مقاطع زي كده ويمكن يكون يوم مفصل اكثر، اكتبوا لي تحت بالتعليقات عشان اعمل لكم من هالسلسله الحلوه، وانا بحب لكم. الله يعلم ما نشكو من الألم. Please اشتركوا بالقناه. これが俺の最高の Angel.